كما كتشوفوا حين كنكونوا نخيطوا كنغرزوا الفنيتات وكيتفتح لينا الثوب، يعني كيخسر الثوب الناس. يعني هاد الطريقة باش ما يخسر لياش الثوب او لا يتفتح ليا. هانتوما كما كتشوفوا درت هاد الطريف ديال الثوب فوق القفيطين باش ما يفتح لياش الثوب ويخسر ليا الثوب ديال الناس. هانتوما كما كتشوفوا هنايا غندير الصقلي الذهبي، هنا الصقلي نقري. هانتوما هذا اللون القفطان، وهنايا تاني عاود الصقلي الذهبي، وهنا الثوب كما هادي كما كتشوفوا. وانا غادية تنكمل قفيطين. شوفوا اليوم فيديو جديد ودرس جديد ان شاء الله. غندير معكم هاد الزواقات هادو بالصقلي. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو ما شاء الله خفاف وزوينين تبارك الله متقونين. هانتوما كما كتشوفوا هذا في الذهبي، ها هو هذا الذهبي، هذا اللون ديال القفطان، ها هو كما كتشوفوا هذا اللون هذا، وهذا اللون النقري، ها هو الصقلي نقري. المهم كما كتشوفوا جا ما شاء الله. ان شاء الله غندير معكم هذه هنايا بالذهبي بحال هذا الشكل هذه، ها هي هانتوما في العنق كي درت ليها. هانتوما عندي الحرير هذا الصقلي. هانتوما كما كتشوفوا ما غنبرموش، يعني غنطويه. هنا عندي 4 شعرات، هانتوما كما كتشوفوا عندي 4 شعرات هنايا، وغنطويه ثاني على جوج بحال ما هكا، غيعطيني 8 شعرات بحال ما هكا غندير ليه وغنطويه. هانتوما كما كتشوفوا كنتمنى يكون الفيديو واضح والشرح مفهوم. طريقه سهلة وبسيطة بالنسبة للمبتدئات. هانتوما انا سبق لي درت هاد الزواق هذا، لكن اليوم ان شاء الله غنديرو بصقلي. هانتوما صافي نقطع الخيط هنايا. هنا اليبره رقم 5 الرنده، المهم نحاولوا ندخلوا جميع الشعيرات. ها هما هانتوما كما كتشوفوا صافي. بسم الله على بركة الله غنشدوا هاد الزواقه ديالنا. هانتوما كما كتشوفوا الخدمة ها هي. انا ما غنستعمل شي المرمى، اللي بغى يستعمل المرمى يستعملها، حيتاش مع الثوب الجوهرة والمرمى كيتفتح الثوب، يعني الثوب شوية محرحر، يعني خصنا نحاولوا على الثوب. هانتوما غنجي لهاد الغريزة هاي، هانتوما كما كتشوفوا، وغنجي لهاد الغرزه هادي، ها هي اللي حداها، ها هي هادي. كنقلب الثوب بحال ما هكا ونشد بحال ما هكا الخيط ديالي هكا، ونجي للغرزه الثانية ديالها، ها هي ها هي صافي. ونبقى على هاد الطريقة هكا حتى ندير هاد المعين ديالي. ها هي قاطه وانا كنزيد في الغريزات. هانتوما ها 2، دابا 3، يعني طريقه سهلة خص غير الخاطر. هنا 5، اللي بغى يدير المرمى يديرها من احسن المرمى، ولكن انا في هاد الثوب هذا كنتفادى زعما بغيت تقطع ولا شي حاجة. 1 2 3 4 5. هانتوما كما كتشوفوا 5، نحسبوا 5 د اللوينات. 1 2 3 4 5 5. دابا غنولي ننقص. هانتوما دابا غنقص غرزه باش نكون معين. هانتوما كما كتشوفوا كذلك ننقص هنا عين. هانتوما كما كتشوفوا زاد كنوصل عين وحده. هانتوما طريقه سهلة بسيطة. هانتوما دابا غنمشي لهاد العين هادي، ها هي. انا غندير هاد العين هادي وغنمشي لهاد العوينة هادي، ها هي. شوفوا اليبره منين خارجه. كذلك غنجي لهاد العين هادي، ها هي، ونبقى دابا نزيد في العوينات. هانتوما. بالنسبة هاد اللي كيبقاو لك خاويين نوريكم، يمكن لك ترجع ثاني تعمرهم حيتاش كيبقى شوية خاوي الفراغ. هانتوما بحال هادي جاتني بحال فارغة شوية، باين الرنده، غنرجع ليها بحال ما هكا ونعاود فيها الخيط. هذه كذلك جاتني بحال رقيقه، كذلك نعاود الخياطة فيها. المهم نحاولوا نعمروا صافي، نعمروا فراغات. هانتوما كما كتشوفوا ها هي صافي. هذه كذلك نعاودوا صافي. صافي عاود نلوح الخيط الابره هنايا. هانتوما كما كتشوفوا ها هي. هانتوما صافي. نكمل عاود ثاني نفس الطريقة. هانتوما خشي الابره هنا، نتوما كما كتشوفوا صافي. غنبدا نقص ثاني. ثاني نلوح الخيط هنا. هانتوما طريقة سهلة بسيطة. كما قلت لكم حين كيبقى هذا الفراغ نعاودوا الخياطة فيها. ها هي، خليوها شي خاوية. ونرجعوا لهنا. هانتوما كما كتشوفوا صافي. غنجي لهنا، ها هي، غنحسب هنا هاد العوينات هادو، 1 2 3، 3 د العوينات. غنمشي لهاد العوينة هادي، ها هي. هانتوما كما كتشوفوا 1 2 3. غنتكي الابره، ندخل الابره عفوا. هانتوما كما كتشوفوا الزواقه الكوزه كي جات، يعني كتجي متقونه وزوينه تبارك الله. ها هي غادي بسقلي، وهنا غندير هاد العريش هذا بحال هاد الشكل. نتوما غنحسب 4 العوينات هنا في دخلت الابره، 1 2 3 4 هنا صافي. انا غادية وانا نهبط في العوينات. ها هي العوينة هذه، 1 ثاني 1 2 3 4. ضروري نحسبوا الغريزات. نتوما كما كتشوفوا انا هابطة وانا كنزيد في الغريزات. صافي دابا غنطلع واحد الغرزه هنا، ها هي نتوما كما كتشوفوا. المهم هو الحساب هو كلشي، اذا حسبتي يعني غطلع لك زواقه مقاده. نتوما كما كتشوفوا صافي غنمشي لهاد الجهة ثاني، ها هي نفس الشكل، غنحسب 3 العوينات، 1 2 3 3، غندير في هاد العين هادي. نتوما كما كتشوفوا الزواقه كتجي زوينة ما شاء الله. صافي نفس الشكل عاوتاني غنحسب 4 العوينات، 1 2 3 4. صافي غنجي عاوتاني لهاد الكوزه هادي ونخدم، غنبقى غادية على هاد الطريقة هادي. ها هي طريقه سهلة وبسيطة، خص الانسان غير الخاطر وتحسب، تحسب هو كلشي. يعني اذا ما حسبتيش درتي شي غرزه يعني ناقصه ولا اي حاجة ناقصه غتجيك ما مقاداش. المهم انا غنكمل هاد الكوزه هادي. هنا كيكمل ليا، كنتمنى يكون الفيديو واضح والشرح مفهوم. وهنا كيكمل ليا الفيديو ان شاء الله، الى فيديو اخر ودرس اخر ان شاء الله. واقول استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتم كما كتشوفوا غندير معكم هاد الطريسات هادو ساهلين دغيا كيطلعوا بالنسبة للمبتدئين. هذا درتو في العمق، ان شاء الله غندير معكم الكمايم، كميمات، هذا كميمات ثاني. هانتوما كيجيو ما شاء الله خفافين. هانتوما انا دابا في الكم الثاني، ها هي بسم الله على بركة الله. الخيط عندي دائما على 3 شعرات، الابره رقم 5 بالرنده. هانتوما كما كتشوفوا انا بديت الدرس الاول، هذا الدرس الثاني. نتوما كنتمنى يكون الفيديو واضح. كنجي لهاد الدرس هذا هكا كندير بحال ما هكا، هي يعني طريقه سهلة وطريه ساهل وخفيف دغيا كيطلع. هانتوما غندير هاد الغرزه هادي، ها هي اللي عندي هنايا، غندير 2 لويات ها هي فوق الابره، وهنا انا نخشي الابره في هاد الغرزه هادي ها هي، وغندير الخيط تحت الابره ملوي بحال ما هكا. ندير الضرس الثاني عاود ها هي، ندير في هاد ندير الابره في هاد، وندير الطريس الثاني ها هي، ندير الضرس الثالث هنا ها هي. كنتمنى يكون الفيديو واضح والشرح مفهوم. هانتوما غنبقى غادية نفس الطريقة، نجي لهاد الغرزه هادي ثاني عاود نضرب غريزة. صافي نرجع لهنا ثاني ندير 2 لويات، هنا لويه، هانتوما انا كملت الدريسات ديالي كيجيو ما شاء الله خفافين. ها هو. المهم هاد الخيط اللي شاد ليا كندوزو بحال ما هكا في الخياطة، ها هي كندوزو بحال ما هكا، كنبقى دايزه به هكا حتى كندفن هاد الخيط كيبقاش يبان ليا. هانتوما ما كيبانش، يعني كنديرو غير مع هاد الخيوطه هادو مع هاد الخياطة هادي صافي. المهم هادو هما الضريزات ديالنا الشكل الاخير. هانتوما ان شاء الله اليوم عندي هاد الملاقيه هادي جوج غرزات، كتجي ما شاء الله خفيفة، يمكن لك ديرها على طول الجلابه ولا في الهبطه بنص الطوق كما دايرة انا دابا. ها هي دايرها في الهبطه بنص الطوق، نتوما كما كتشوفوا كتجي خفيفة ما شاء الله. بالنسبة لهاد الدرس هذا للمبتدئات اللي يلاه غاديين يبداو يتعلموا ان شاء الله يا ربي، درس ساهل. هانتوما معايا كما دائما الحرير عندي على 3 الشعرات مبرون، النمرة اليبرة عفوا نمره 5. بسم الله على بركة الله. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما عندي غرزه هنايا، ها هي 1 ها 2. اليبره دائما تحت عفوا فوق اليبره، الخيط هو الخيط فوق اليبره. هانتوما كنلويو، ها هي ثاني غرزه في الثوب، غرزه هنا، حنا غاديين، ها هي 2 غرزات عندي. صافي غنبقى غادية على هاد الطريقة. هانتوما الجبرة بحال ما هكا، ها هي، ونجبد كذلك هادي الجبرة بحال ما هكا. صافي. المهم نكمل انا هاد الملاقيه، نتوما كما كتشوفوا ساهله كطلع دغيا. هانتوما على هاد الشكل هادي. صافي بقى لي انا هاد شوية هذا ها هو. صافي غنكملو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا اليوم عندي واحد الملاقيه ساهله خفيفة للمبتدئات، ها هي يمكن لك تلاقي بها جلابه قفطان دغيا كتطلع ما شاء الله وخفيفة. هانتوما كما كتشوفوا، كنتمنى يكون الفيديو واضح ان شاء الله. هانتوما عندي الخيط الحرير مبروم على 3 شعرات واليبره رقم 5 درنده. بسم الله على بركة الله. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما كنضرب هاد الغرزه هادي، ها هي، كنجي للثوب كنضرب في هاد الغرزه هادي عندي في الرنده، كنمشي للثوب ثاني. حاولوا ما نشدوش الثوب بزاف، هادي ساهله هاد الملاقيه هادي دغيا كتطلع. هانتوما كما كتشوفوا هانتوما كنضرب غرزه هنا وغرزه في الثوب وغرزه في الرنده وغرزه في الثوب، غرزه في الثوب ثاني، وغرزه عاوتاني في الثوب. هانتوما كما كتشوفوا كنتمنى يكون الشرح مفهوم. دابا غرزه في الرنده، غرزه في الثوب، غرزه في الرنده، وغرزه في الثوب. نتوما كنبقى على هاد الطريقة. دابا غنمشي غرز وكنخلي واحد المسافة صغيرة شوية. هانتوما كما كتشوفوا كي كتجي كنخلي واحد المسافة شوية وكنضرب غرزه هنا، كذلك كنخلي واحد المسافة عاود شوية. هانتوما كما كتشوفوا وكنضرب في الرنده، غرزه في الثوب، غرزه في الرنده، وانا غادية غرزه في الثوب. كنبقى على هاد الطريقة هادي. ها هي هانتوما كما كتشوفوا هاد الغرزه هادي كنخليها خاوية، وملي كنلوح الخيط هنايا عاد كنبدا نعمر في الغريزات. هانتوما كما كتشوفوا كنلوح الخيط لهنا للثوب، ها هي هانتوما، وكنلوح ثاني عاود الخيط للثوب. هانتوما ها بشوية. دابا كندير غرزه في هاد الخيط هذا، ها هي الرنده، وكنجي للثوب ثاني وندير هادي غرزه عندي هنايا في الرنده وفي الثوب ثاني نفس الطريقة، غنبقى غادية عليها على هاد الشكل. هانتوما كما كتشوفوا كتجي ما شاء الله زوينة وخفيفة.